هيا جماعة، عسلامة، مرحبا. ها هو الكسكسي بالسفريتو، شفتوا؟ ما شاء الله، كعبة كعبة. هذه الصوص متاعنا هنا بالكروفيت. بسم الله. شوف هذوك كعبات ثوم، نحبهم انا كعبات ثوم كي يبدو طيبين هكاك شوية. وهذا قرين الفلفل. حصيلو sauce crevettes طيبتها نودكم وانا نشهيكم، حتى نجمو ناكلو بها المقارونه يا جماعة. يعني هذيا صوصي طيبتها باش ناكل بها مقارونه، وسقيت بها الكسكسي بالسفر اللي نحكيكم عليه. شوف قاولكم يا جماعة، شوف اخزر والله بنة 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 بنة. bon هذه كعبة الثوم اللي قلت لكم عليها، نحب ناكلها الثوم انا، نرميه ساعات كيكة في الصوص وناكله. شوف ما شاء الله. يلا الحصيل نودكم ونشهيكم شهية طيبة وبسلامة.